خمار. كيف عرفت انه بحكي؟ خمسة. ها؟ وين رايح؟ راح احمل هاي الحمل للبلد. ايش بلد؟ افو ابو الشيخ، وين ابوك؟ مريض. وين؟ مريض. خلي؟ يا مسكين. شو بتطلع؟ ما אתה מסתכל؟ אני יש לי היום מצב רוח, אה? شكرا. حبيبي، תכף תדע מה זה شكرا. يلا كل זה هنا. هسه روح بابا، جيب بابا، אם לא מביא بابا אני שם את החמור לך על הראש، יאללה. ابوي بهذاك. كح كح كح، يلا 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 يلا. سا. لفتنا. والله انك ولد ذكي شاطر، ولك فرفش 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 وحياتك يا عم، هالدنيا ما بتحمل هم. فرفش وحياتك يا عم، هالدنيا ما بتحمل هم. ناولني العود تترنم، طمطر لم طر لم طر لم، طمطر لم طر لم طر لم. حيفا وشطة والوديان، جبل الكرمل والسنديان. حيفا وشطة والوديان، جبل الكرمل والسنديان، ملوني شوق وحنان، لا دار الما مثل دار. فرفش ولك فرفش. وإسا كيف بدنا نقطع الجسر؟ مش عارف شو رح يصير إذا أنت مرقت؟ ما أنت حمار، والحمار حمار، الناس بيعرفوك هيك. بيعرفوني هيك؟ هيك الناس بتفكر على الحمير؟ أنت بتعرف لما أولاد بدنا نهينوا بعض، واحد بقول للتاني حمار، بس على المزح. اوعدني إنك ما تكون مثلهن. ها؟ بوعدك. طيب يلا نط نط. وين مفكر حالك رايح؟ أزور عمتي. عمتك؟ يا حمار يا ابن الحمار، انزل عن الحمار، انزل. روح يا حمار. انت انت على ظهر الحمار. هاي مشكلتك. لازم نتحرك، الوقت مش لصالحنا. بكرة بعد الظهر لازم نكون بحيفا. ولا يهمك، رح نوصل. انت ولد منيح، الك مستقبل. لازم اشوف الخارطة. انت بس وصلني على حيفا، وهناك انا بعرف كيف اصل على بيتي. كيف رح تعرف؟ بشم ريحته. thank you. أنا تعبانة، برتاح شوي. هسه وقته، لاحقين نرتاح بعدين. طب وين هسه احنا رايحين؟ الشارع الثاني على اليمين. طيب. أنا مبسوط، مكيف، ما حداش قدي. أول مرة بشوف بحياتي حمار بحيفا. بس أنا كل يوم بشوف حمار بحيفا. كيف؟ أنا كل يوم بشوفه. سامي، ولك سامي، سامي، سامي. شو المشكلة؟ هذا بيتي. متأكد؟ هذا بيتي، حدا بنسى بيته؟ طيب استنى هون. كان خمود؟ جبت صاحبي على بيته. What? I don't understand. Do you speak English? Yes, a little. مش مستني. A little. Wow. شمويل؟ شمويل! شمويل בוא רגע! בוא תראה! תראה. سامي، أنا رايح على غرفة أبوي أرتاح. بعدك متذكرها؟ آه طبعاً. شكراً يا حبيبي يا سامي. هياني رجعت. احكي قصتنا البسيطة هاي للكل. يلا خاطرك. מה קרה? אני לא יודעת, הילד מדבר רק אנגלית. صاحبي رجع بيته. What? My friend returned home. And this is his home? Yes. טוב, אני לא מבינה שום דבר. טלפן, נו. טלפן. Do you want to drink something cold? Yes, please. Okay. It's for you. Thank you. فرفش وحياتك يا عم، هالدنيا ما بتحمل هم. فرفش وحياتك يا عم، هالدنيا ما بتحمل هم. ناولني العود تترنم، طم طرلم طرلم طرلم، طم طرلم طرلم طرلم. حيفا وشطة والوديان، جبل الكرمل والسنديان. حيفا وشطة والوديان، جبل الكرمل والسنديان، ملوني شوق وحنان، لا دار المامت لا دار. فرفش ولك فرفش، فرفش وحياتك يا عم، هالدنيا ما بتحمل هم. فرفش وحياتك يا عم، هالدنيا ما بتحمل هم. ناولني العود تترنم، طم طرلم طرلم طرلم، طم طرلم طرلم طرلم. ولك فرفش فرفش.